هذه قرية الكندة، وهي قرية كردية في منطقة جسر الشغور محافظة إدلب، تقع بالقرب من أوتوستراد حلب اللاذقية ب4 كيلومتر، وتبعد عن ناحية بدامة 8 كيلومتر. وقد كانت تتبع سابقا لمحافظة اللاذقية، عدد سكانها ما بين 1800 شخص إلى 2000 شخص، كلهم كرد، لكنهم نسيوا لغتهم الكردية للأسف، بل البعض منهم ومن عموم جبل الأكراد قد استعرب وأصبح مقتنعا بأنه عربي، بل يزاود بالعروبة على عرب الجزيرة العربية واليمن. يعمل أهل القرية بالزراعة، وخاصة زراعة أشجار الفواكه. عائلاتها: عبدو، عبد الله، شحيبر، ديبو، دندش، خضرو، تلجي، ببو، أندرون، أموني، إسبرو، الشغري، السيد، الزنك، الحاجي. هذه المعلومات وصلتني من أحد أبناء منطقة جسر الشغور، وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو، المنطقة الدرباسية في محافظة حسكة، وأتمنى على كردنا في جبل الأكراد أن يتعلموا لغتهم الكردية وأن يسموا أولادهم بأسامي كردية، فلغتنا الكردية مثل باقي اللغات هدية من الله، وعلينا أن نتعلمها. أما بالنسبة للمستعربين عليهم أن يستقصوا ويسألوا عن جذورهم، فثوب الغرباء لا يدفئ. لكم التحية، أهلنا في قرية الكندة.